اليوم جينا بحله جديدة. وانا رايحين نخدموا sautoir ات برعاية الوان الخريف. الله الله. والله يعني الحاجة المفضلة عندي راني نخدم بها d'ailleurs اليوم اللي هو هذا الحجر واسمه حجر ال jaspe. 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 هي jaspe rouge. هي الوان رايحة للناريه ترابيه، صح؟ ترابيه. ترابيه. الفصيله تاع هادو يعني فيه الوان لا حصر لها. يعني هذا هو الشايع، ال jaspe rouge. التكوين تاعو اكسيد الحديد هو اللي عطى له هذا اللون. هذا اللون البرتقالي رايح للباج. نقصدوا بالنصف كريمه. والله نصف كريمة هي ما يخفالكش، هي الكريم اللي الخاصية تاعو صافية. المعدن الكريم الصافي يعني. الثمن ما فيه- تاعو. اي والله ما في حتى شوائب. والنصف الكريم يعني المعدن تاعو يكون ناقص ماشي بكثير يعني نسبه قليله جدا. على ذلك يدخل في حيز النصف ثمين. طيب، مثل هذه القطعة واش من المناسبة اللي تقدر تحطها السيده؟ والله يعني نرجح كما كاين نساء ذواقات ما شاء الله يلبسوها في الكلاسيك كما الاستاذة ايمان. الله يخليك. تحتاجي لمسه. خلاص. Oui. في نهاية البرنامج نزيد. اي والله شرفيني شرفيني. نجي. يلا روحي انضمي لها ها. اي والله. نشوفوا اللمسة. اي والله باه نضيفوا. هاي. انا ثاني راني بالوان الخريف. اي راني والله كما هذا القطعة هذه راهي عين النمر. عين النمر. اي والله. عين سبحان النمر. الله، شوفوا الاختلاف يعني. دوري الكاميرا شوف. يشوفوك. الكاميرا عند الياس. عن الجنب هذه القطعة تجي لهنا. مهم. هذه تجي اي هنا. والله ما شاء الله. شوفي تبدلت كاع. ما شاء الله. ال look يعني كاع تبدل. هاي والله لمسه من هذا القطع تضيف لك جمالية. صح، اكسسوارات كما قلتي هي اللي رائعة. تشبح المظهر. معلوم. صراحه. معلوم، انا نرجحها تلبس اللباس اليومي، même يعني في السهرات يعني تكون لابسه ensemble لون موحد، الاسود ولا الغوج ولا البرتقالي. تكسر هذاك اللون. هاي والله تضيفي برك sautoir mélange تاع la pierre. حبي هنا استعملتي غير هاد الاحجار؟ استعملت الاحجار يعني bon كاين trois qualités هنايا. كاين هذا الشكل اللي هو المدور نقولوا له calibre 6. وكاين هذا الحجم قطعه يعني كبيرة وضفت له هادو les chutes. حابين هادو يبانوا احجار هادو. احجار، ايه احجار. كامل هادو احجار عين النمر. عين. عين النمر، واستعملت هذه السلسلة مضاد للاكسده. والنتيجة صح، حبيت، شكرا. واللي شكراً. حنديروه اليوم؟ وهذا يعني ال préféré تاعي صراحة، هذا اللون خطير شباب، جدا. صح. خطير هايل. جدا. هذا مازال ما كملش. انا دايرين اختلاف الاحجام، دائما نقعدوا في حجره ال jaspe. دائما، حتى هذا اللي استعملتيه الشباب يعني. هذا ال design ديالو شباب. شكرا، صبري صراحة. برك يكمل، صبري برك يكمل. مازال هذا كاع مازال ما كملناش. مازال مازال، لا لا مازال يعني ما شاء الله. قعد 10%. تقريبا هو كامل. والله. شفنا même كل الالوان جميلة صراحه. هذا حبيت بزاف اللون. ال rose. ال rose شباب اللون. هذا حجر العقيق. العقيق. حجر العقيق. يتشابهوا بصح كيفاش تفرقي بيناتهم؟ هذه خبرة قولي لي. خبرة والله غير خبرة، وما زلنا نتعلموا، يعني كل يوم رانا نتعلموا دروس. بحد ذاته الأحجار راهي عالم كبير كبير جدا. صح، ومتوفرين الاحجار كاين في الجزائر؟ شوية شوية. شوية. ماهوش- يعني نشقى ماشي متوفر، بس نشقاو عليها، ما يهمش، يهمني نكملوا القطعة وتفرح بها الزبونة، هذاك هو الأهم هذا بالنسبة لي. ثاني هذا الخامسه. هذا الخامسة بالحجر حبيت. الباروك هذا. الباروك. الباروك من فصيلة الجوهر. ايه شبه الجوهر بصح. الجوهر. اللون رايح الوردي هكذا هذا. الوردي البنفسجي. البنفسجي. وهذه القطعة من النحاس. ان شاء الله. خمسة من حبيت. النحاس. والله. وهذا؟ هذا عشقي هذا. وش من الاحجار هذا؟ هذا تقريبا أنا دايرة اربع احجار. كاين هذا البرتقالي ال cornaline، حجر ال cornaline. كاين هذا، كاين حجر عين النمر، كاين هذا le vert حجر ال jade، يعني ما استغناش عليه، يعني حجر ال jade راني دايراتو d'ailleurs. صح شباب هاي. وكاين ال jaspe او البرتقالي ال foncé، ال jaspe مع هذا القطعه. حبيت حتى ما عين زدتش البقرة الالوان. هذيك القطعة ولا برافو. واش؟ برافو. واش والله. من عين هذيك القطعة؟ نعم. عين هذه البقرة ممكن القطعة هذيك. هذا ثاني، هذا استعملتي فيه زوج. هذا ال jaspe فصيلة اخرى، هذا من اندر الانواع تاع ال jaspe. هذا يقولوا له ال jaspe désert. باب ما شاء الله. هذا قطعه كبيرة مزيج ديالو. الالوان سبحان الله من الطبيعة الحمد لله، الحمد لله، انا نجتهدوا بها يكون عندنا ارضاء للزبون، هذا هو الهدف لا ما تاعنا. شاء الله. ما يخفالكش عند الحجرة عندنا علاقة روحية معها. صحيح، وتعكس شخصية الانسان الحجره. اكيد. ما قلت غير الذواقين اللي يذوقوا هذا لا لا، الحمد لله كاين النوع من الحمد لله. الفن، انا نعتبره فن. والله الحمد لله كاين الناس راهي واعيه، الناس راهي تحوس تستغنى كليا على الذهب وعلى الفضه، هم يبازوا برك على الاحجار.